أول كلمة طيب لا إله إلا الله محمد رسول الله دوم كلمة شهادة أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سوم كلمة تمجيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم شهارم كلمة توحيد لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو حي لا يموت أبدا أبدا ذو الجلال والإكرام بيده الخير وهو على كل شيء قدير پنجم كلمة استغفار أستغفر الله ربي من كل ذنب أذنبته عمدا أو خطأ سرا أو على نية وأتوب إليه من الذنب الذي أعلم ومن الذنب الذي لا أعلم إنك أنت علام الغيوب وستار العيوب وغفار الذنوب ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إيمان مجمل آمنت بالله كما هو بأسمائه وصفاته وقبلت جميع أحكامه إيمان مفصل آمنت بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر والقدر وخيره وشره من الله تعالى والبعث بعد الموت